يا الله يا الله يا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الغوي الرجيم ومن جنده أجمعين ومن البخاري وعشاقه الذين يرفضون عرضه على القرآن الكريم. طبعا ضعف النت ربما لا يسمح لنا بالقراءة، فلا أدري نضعه هنا مثلا في هذه النافذة، نافذة النشر، وهناك أمر آخر علينا تنزيل الصورة التي جاء بها. المهم ربما لا نستطيع أن نفعل شيء، ربما لا ندري، نستطيع أو لا نستطيع، لا ندري. المهم نرجو أن نوفق لقراءة هذا المنشور وما جاء فيه. الله وإنا إليه راجعون. الآن نذهب إلى الفيسبوك وأضع في هذه النافذة، ولا ندري هل يسمح أو لا يسمح، لا ندري. هذا الكاتب كاتب رائع، وهو يقتبس من أخوته الكتاب، نعم، والأخوة الباحثين في الشأن الإسلامي، في التراث الإسلامي، والجميع الباحثين والكتاب هم إنما يقتبسون من أعلم علماء الدين السيد الصرخي الحسني، وما يأتي به من بحوث راقية هم يقتبسون منه اقتباساتهم، كتاباتهم ومنشوراتهم منه. المهم نقرأ لهذا الأخ الكريم أبو صلاح الخفاجي، وكما تشاهدون هو مقتبس من الأخ الكريم أحمد الملة. أبو صلاح الخفاجي نشر يقول: البخاري بين التجسيم والخرافة، المؤمنون يحبسون والله جالس في داره. علامة الهاشتاج: أبو بكر اغتصب حق العترة وفاطمة، صلوات الله على العترة وفاطمة بنت النبي المصطفى الحبيب محمد حبيب إله العالمين صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. وكما قلنا هذا الأخ الكريم أبو صلاح الخفاجي هو اقتبس هذه السطور من الأخ أحمد الملة، وأحمد الملة كذلك هو قلنا يأتي باقتباساته من أعلم علماء الدين، من السيد الصرخي الحسني دام ظله المبارك. وهذا السيد
ليس بعيدا أن يكون هو مهدي آل محمد في آخر الزمان أو الرجل الذي يمهد له. طبعا ولا نقصد به الذي يدعونه الشيعة القبورية أنه ابن العسكري، هذا هم ما استطاعوا أن يثبتوا ولادته، فكيف أن يثبتوا إمامته وغيبته والأمور الأخرى. المهم نعود إلى السطور. يقول أحمد الملا في الحديث تسلسل 7404 من كتاب صحيح خرافة البخاري الذي لم يثبت نسبة وأصولا في كتاب التوحيد باب قول الله تعالى نعم وجوه يومئذ ناظرة. يذكر البخاري الخرف المجسم حديث طويل مفاده أن المؤمنين يحبسون يوم القيامة فلا يدخلون الجنة ويبقون في حالة من التيه، فيذهبون إلى الأنبياء عليهم السلام واحدا تلو الآخر من أجل أن يجد لهم حل، فيستقر أمرهم بالذهاب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله فيتدخل ويذهب إلى الله تعالى وهو جالس في داره ما شاء الله. وأصبح البخاري يصف لنا الله الذي لا إله إلا هو ويصف دار الله وأن الله جالس في داره. سبحان الله الذي لا إله إلا هو. ويستأذن بالدخول عليه فيؤذن له ويتشفع عنده فيدخلهم الجنة، وحتى أنه صلى الله عليه وآله يأخذ من أهل النار ويدخلهم الجنة. هذه خرافة ما بعدها خرافة. وفعلا من يصدق بهذا الكتاب ويقول بصحته وبصحة ما فيه بالعلوم هو ينصت كأنه حمار، كما قال ابن عمر رضي الله عنه لأن فقط هذا الحديث يسقط تلك الخرافة ويكشف زيفها من جهة، ومن جهة أخرى يثبت للجميع أن التجسيم دين وعقيدة البخاري وكل من يأخذ منه. نقف قليلا هنا في مسألة التجسيم. كنا كثيرا ما نناقش الآخرين ونناقشهم عن طريق طبعا الطريق الخاص يكون، وهم الذين يدخلون وهم الذين يناقشون وهم الذين يدخلون على الخاص وهم الذين يتكلمون، ثم يقول نريد أن نسجل هذه المكالمة التي لا أي شيء تسجل. هو لم يخبرك قبل اتصاله بك أنه يريد لقاء معك ويريد تسجيل هذا اللقاء ويريد، فلم يخبرك هكذا. هو يداهمك مداهمة، وبعد النقاش وبعد هذا يقول لك تسمح. سبحان الله. على كل حال، لكن خلال النقاش وخلال الكلام قلنا نعرف من أنهم متمسكين بالتجسيم بكل قواهم ولا يريدون أن يفارقوا ذلك التجسيم. مرات عدة خلال النقاش عندما تقول له هذا تجسيم، والتجسيم شرك بالله، والذي يدعي الإسلام ويدعي أنه مسلم يدعي أنه مؤمن يدعي أنه يؤمن برسول الله صلى الله عليه وآله وبما جاء به رسول الله، يؤمن بالقرآن الكريم،
لا يمكن أن يكون مجسما. يقول لك لا، نحن ليس مجسمين، لكن أنت من خلال النقاش ومن خلال كلامه تفهم أنه هذا مجسم ومتشبه بالتجسيم، لأنه يتكلم لك عن الله، يقول لك الله جالس على العرش، يقول لك الله له ساق، يقول لك الله له عين، يقول لك. تقول أخي هذا الذي جاء به القرآن الكريم يسمى المجاز، والمجاز يعني المعنى غير الظاهر من الجملة. الظاهر من الجملة شيء والمجاز شيء آخر. فيقول لك صف لي الله أنت، سبحان الله. تقول له الله لا إله إلا هو، يستحيل أن تعرف ماهيته. عجزت العقول أن تحده، تجعل له عدا أو حدا. لا إله إلا هو، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو يقول يتكلم معك كما تتكلم معه، يقول ليس كمثله شيء، وعندما يذكر يد الله لا إله إلا هو يقول نعم له يد لكنها لا تشبه الأيدي، له ساق لكن لا تشبه أي ساق لخلقه. سبحان الله. تقول له هذا تشبيه. أنت عندما وضعت هذا التشبيه يقول هذا جعل. يا أخي عندما تتكلم معه وتقول هذا مجاز يغالطك ويستمر بالمغالطة، وعندما تمتحنه تقول له آية في القرآن الكريم تقول من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. هل تأخذ هذه الآية المباركة على ظاهرها؟ هذا الأعمى في الدنيا يحشر أعمى في الآخرة على أي شيء إذا ما كان صاحب ذنوب؟ لماذا؟ ولماذا يضاعف له الضلال لا إله إلا هو؟ الله خلقه أعمى، ابتلي بالعمى، فإذا ما كانت له ذنوب لماذا هكذا يحدث له في الآخرة؟ هل هذه الآية المباركة تحمل ظاهرها وباطنها متساوي، أم أن لها باطن غير الظاهر هذا الذي نراه في الآية المباركة؟ وهذا ما يسمى المجاز. يعني المقصود من معنى الآية أن من كان في هذه أعمى، أي أعمى ليس أعمى البصر وإنما أعمى البصيرة، يعني هو لا يلتفت، لا ينظر إلى طريق المستقيم، إلى طريق الهداية، إلى طاعة الله لا إله إلا هو، ويذهب إلى الضلال، إلى العمى، إلى معصية الله، إلى ما يبغض الله لا إله إلا هو. هذا المعنى. يقول لا، نحن لا نتكلم عن هذه الآية. تفضل. يعني هو يقر ويعترف ويفهم المجاز، لا يغيب عنهم فهم المجاز، لكنه يتعمد المغالطة. نستغيث بالله وبه نستجير من هكذا أناس يعشقون التجسيم ويتشبثون به، وهو شرك عليه طبعا، شرك جلي لا يحتاج إلى كثير من المؤونة. لكن مثلا إذا كان مرجع يتكلم مع هؤلاء لا يقول لهم هكذا، هذا يعتبر أنه قد أدخلهم في الشرك، قد كفرهم، لكن أنا وأمثالي من عامة الناس
لا، بل نقول لهذا المسألة ليست مسألة أني أريد أن أكفره، هو سالك طريق الكفر، وماذا أفعل به؟ بفضل الله نحن لم نكن مراجع، لأنه المرجع يقع في مصيبة ومشكلة كبرى، لأنه ينظر إلى المجتمع نظرة غير التي ننظرها نحن أنا وأمثالي، وكل كلمة يتكلم بها هي محسوبة عليه، فلا يستطيع أن يقول كما نقول أبدا، مع أنها واقع وحقيقة، لكن هذا الواقع وهذه الحقيقة لا يقولها، لا يستطيع، يعني لا يستطيع الاستمرار في هداية المجتمع، وماذا يفعل؟ يبقى هكذا يكلمهم أن هذا ليس صحيحا، هذا ليس صوابا، عليك أن تترك هذا من المعصية لله، هكذا. لكن هو في الحقيقة والواقع هذا الخطأ، وهذا الذي هو غير صواب. ما هي درجته؟ درجته الشرك الجلي، هذا الواقع، هذه الحقيقة. نعود إلى السطور. على كل حال ربما السطور كثيرة وتأخذ منا وقتا كثيرا، فأي شيء يقول فالتجسيم واضح وشاخص بهذا الحديث، فقد جعل البخاري لله سبحانه وتعالى عما يصفون، سبحانه وتعالى عما يصف الحمير الجهل دار وجالس في تلك الدار، وهناك من يحرس الدار بواب ولا يسمح بالدخول لتلك الدار إلا بالإذن، وكأنه تعالى لا يعلم بمن يقدم عليه في داره، وجعلوا تلك الدار أكبر من الله، لا إله إلا الله طبعا، وإلا لو كان هو لا إله إلا هو أكبر منها فكيف دخل فيها؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. وهذا يعني أنهم قد حدوا الله تعالى، أي جعلوا له حد وحيز ومكان وحجم. فهل هناك تجسيم أوضح وأقبح من هذا التجسيم؟ نقطة أخرى، بالإضافة إلى أن هذا الحديث الخرافة متهافت جدا، فمرة يقول أن المؤمنين محبوسون ولم يدخلوا الجنة، وفي الوقت ذاته يذهبون إلى الأنبياء وهم في الجنة يسألونهم بالتدخل. لا ما قالهم بالجنة، نظر الأنبياء خارجين عن الجنة، سبحان الله، من أجل أن يتوصل المؤمنين إليهم، ربما خارجين للفرجة على الناس، يتفرجون على الناس وهي في الحبس، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله. حتى الرواية عندما يريد أن يأتي بها رواية، لو أنه فعل فيها شيء من الغش، يعني يكن فيها شيء من المقبولية ولو شيئا قليلا، سبحان الله، تهافتت تافهة ترهات عجيبة غريبة، سبحان الله. يقول يذهبون إلى الأنبياء عليهم السلام وهم في الجنة يسألونهم بالتدخل وحل أزمتهم التي لا يعلم بها الله تعالى، ويبحثون عن واسطة وسمسار والعياذ بالله من خرافات البخاري. فكيف هم محبوسون
وممنوعون من الدخول للجنة، وفي الوقت ذاته يذهبون إلى هذا النبي وإلى ذاك، وهم يقصد الأنبياء في الجنة. وأين هي عدالة الله تعالى حتى يبقي أو يترك المؤمنين بدون ثواب الجنة التي وعدهم إياها؟ فهل الله تعالى يخلف الميعاد؟ كيف يفعل هكذا أو يفعل هكذا بالمؤمنين والله تعالى يقول: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. سورة النحل الآية 32. لا خلاف هذه الآية وكلام الملائكة وذكر التوفية تتوفاهم، يعني بعد واسطة الأنبياء، بعد الحبس. لا حول ولا قوة إلا بالله. ثم يأتي بآية أخرى، اقتباس قرآني آخر، يقول: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. سورة الحديد الآية 12. فهل نترك القرآن ونصدق بالبخاري الخرافة المجسم؟ فهل نترك القرآن ونصدق بالبخاري الذي يكذب على الله تعالى وعلى رسوله صلى الله عليه وآله؟ فهل نترك القرآن ونصدق بالبخاري الذي يخالف القرآن؟ الله أكبر، الله أكبر. نقطة أخرى يقول فيها: ولكل من يريد أن يطلع على تفاصيل أكثر من خرافة البخاري ومسلم يرجى الدخول إلى الصفحة الخاصة بالمرجع المهندس الصرخي الحسني على الفيسبوك من خلال الرابط المرفق أدنى، ويضع بين أيدينا رابط الصفحة السيد أعلم علماء الدين. ثم يقول: ملاحظة نسألكم الدعاء. نسأل الله له ولجميع الأخوة الكتاب وجميع الأخوات الكاتبات، ونعم نسأل الله ونتوسل إليه إلى السيد أعلم علماء الدين السيد الصرخي الحسني دام ظله المبارك. نسأل الله للجميع الخير كل الخير والتوفيق كل التوفيق لهم أجمعين إن شاء الله رب العالمين، بحرمة نبينا الحبيب محمد وحرمة آل بيته الطيبين الطاهرين، ولا حول ولا قوة ولا قدرة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم أحبتي الكرام ورحمة الله وبركاته. يظهر أنه لا يوجد نت. إنا لله وإنا إليه راجعون.